العليا تنظرنا في ال tunnel هذا تاع دائرة كاملة، هبطوا هنا للمزرعه يسعد وخلونا في حفره هكذاك، حفره مليانة حاشاك من بال égout، فهمتوا؟ الاولاد عندنا الاولاد صغار يطيحوا. الطريق كانت الطريق هاي من عهد فرنسا وهي مخدومة، هاي ولات لنا واد، وبقينا احنا نقولوا 200 قطار ولا 300 قطار. السلام عليكم، بقينا منكوبين كي حنا كي ولادنا. donc ننظروا لذاك، نطلبوا من السلطات العليا، شكينا للوالي، لل sous-préfet، لرئيس البلدية، المدير تاع الهيدروليك تاع البرج، هما يقصروا بينا. هو نهار اول المشروع كان جاي منا هكذا، هما قلبوه للواد باش يسرقوا الدراهم، فهمت ما فهمتش؟ قلبوه باش يسرقوا الدراهم. هذه هي، نطلبوا من السلطات العليا تشوفوا لنا حل للطريق هذه، صبحنا مكوبين. وكما فلاحتنا راهي حابسه، دوك بقى لنا شهر الفلاحة ولا شهر ونص، القرط ولا القمح ولا الشعير رانا حابسين. دوك الطريق هاي ولات لنا واد، دوك راهي تقريبا 500 نسمه راهي حابسه هكذاك، من العقول نحبس، الى بقرة ما تقدر تعقب ولا العجمه ما تقدر تعقب، وبقينا. والطريق هذه راه من وقت فرنسا، هاو ال plan عندنا لهنا، من جبناه من دار التراب تاع خدينا. دوك نطلبوا من السلطات العليا تشوفوا لنا طراش الحل، هذا مكان. بقرة ما تقدر تفوت، نعجة ما تقدر تفوت، وديار اللي منا من ورانا هذاك معزولين معزولين خلاص. نطلبوا من السلطات العليا تاخذ الامر تاعنا هذا وتشوف لنا كيف راه صار لنا، هذا مكان. ما عندنا نشكيو لربي وكيما تبون برك ينقذنا، هذا مكان. والسلام. السلام عليكم. هي منطقة فلاحية، وشوف احنا نقولوا ال 400 هذه هي تحت ال bâtiment تاع ال social. الاولاد الصغار شوف ها هو محلول، شوف اللي دايرة فينا هي والبلديه تاع الواد واش راهم صار فينا. ها هو الشركة تاعنا هنا حبط يموت ولا ما يموتش؟ يموت. من هي ما خلونا لا طريق، ما خلونا والو. بكري كانت فرنسا ما درتناش كيما داروا لنا ال route هذو. هاو ال plan من وقت فرنسا الطريق ما خلونا طريق، ما خلونا الدنيا، لا بطلة تمشي لا نعجة تمشي. وحنا الفلاحة تاعنا منين نحيوها؟ ما عندنا منين نحيوها. شكينا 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 ما لقينا من نشكي. غا تبون قالنا غا الرئيس تبون الله باقي عليه ستر يضربنا في المشكل تاعنا هذا. هذا ما كان. شكر ربي وتبون. هذا ما كان. صح. عندنا تقريبا 4 سنين وحنا صابرين ربي هكا. انظروا لينا شوية. هاي تاي شركة ماذا يتعلم واش يجيبوا؟ مات يموت وخلاص. هاهم الاولاد هاو راهم يلعبوا. هاهم الاولاد يلعبوا. يقدر يتعلم.